السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم في هذا الفيديو وجدت لكم 5 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 سيتروين نيمو، موديل 2015، مازوت، عامرة، ضاربة 150,000 كيلومتر، كاينة في مدينة كازا. الثمن ديالها 7,160,000 ريال. واللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 هوندا سيفيك essence، موديل 2006، ضاربة 200,000 كيلومتر، كاينة في مدينة كازا. الثمن ديالها 5,120,000 ريال. واللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 بيجو 208 مازوت، موديل 2019، ضاربة 100,000 كيلومتر، طوموبيل عامرة، كاينة في مدينة قنيطرة. الثمن ديالها 12 مليون. واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 بيجو 205، موديل 97، مازوت، الضريبة ديالها 700 درهم، كاينة في مدينة فاس. الثمن ديالها 2,060,000 ريال. واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 فورد فوكيس مازوت، موديل 2011، ضاربة 250,000 كيلومتر، طوموبيل عامرة، كاينة في مدينة كازا. الثمن ديالها 9 المليون. واللي بغى لها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف.